الحمد لله بسم الله تتمة ديال التوتوريال. بالنسبة لهاد لا فيديو غادي نشوفو بإذن الله لامبليمونطاسيون ديال لو فريمورك جيكويري موبيل وسط ليديتور دريم ويب اب وكذلك وسط ليديتور نوتباد بلس بلس. بالنسبة لو دريم ويب اب مغاديش نديرو لو تيليشارجمون ديال لي فيشي جيكويري موبيل، غادي نمشي ديريكتومون وسط ليديتور. اون ريمارك انا وسط لو دوسي ارمارسيال اندرسكور موبيل هو لو دوسي اللي كنا صاوبنا في لا دوزيام فيديو. كذلك لو وامب سيرفر عندي اكتيف، غادي نمشي للمنيو فيشي نوفو، من بعد في لا بواط دو ديالوج نوفو دوكيومون، كليك على لو بوطون اكزومبل دو باج ومن بعد اكزومبل دابليكاسيون موبيل. عندنا 3 زوبسيون jQuery mobile CDN وكما كاتبين في لا ديسكريبسيون utilise des fichiers situés sur un serveur distant. بمعنى لي فيشي غادي نحتاجوهم باش نخدمو بلو jQuery موبيل ما غاديش يكون عندنا في لا ماشين لوكال ولكن غادي يكونوا في دي سيرفور ديستون. اكزومبل بالنسبه لي سيرفور ديستون غادي نرجع هنا لو سيت اوفيسيال، لو منيو داونلود فقط ان كليك. هنا عندنا بليزيور ليان مثلا ديال تيليشارجمون ديال jQuery موبيل. هنا لو ليان ديال لا ديرنيير فيرسيون ستاب اللي هي 1.4.5 وكاين دي ليان ديال jQuery CDN. غنديفيلي لا باج. هنا عندي ان اكزومبل ديال لي سيرفور CDN او لي سيرفور ديستون كايكزومبل جوجل CDN، هنا مايكروسوفت CDN. وهنا بالنسبه لو جوجل CDN شنو تعطينا ان ليان هنا فير لو فيشي مثلا jQuery.mobile.js، هنا ان ليان فير لو فيشي jQuery.mobile.css. فقط لا بغينا نخدمو دي سيرفور ديستون تنكوبي هاد لو ليان اللي عندي هنايا ديال jQuery.mobile.js ومن بعد تنكوبي في لو كود ديالي. نفس المثال بالنسبه لو فيشي CSS تنكوبي هاد لو ليان ومن بعد تنكولي في لا زون ديالاش ديال لو href هنايا بالنسبه لو كود ديالي. هذا هو لو رول ديالاش ديال لي سيرفور ديستون. اون ريمارك كاين دي انكونفينيون اننا نخدمو ب دي سيرفور ديستون وكذلك كاين دي انكونفينيون باش نخدمو مثلا بلي سيرفور ديستون. فندير ريدوير غادي نرجع لي زوبسيون اللي عندنا هنايا. Le jQuery mobile local كما كاتبين في لا ديسكريبسيون utilise des fichiers situés sur le disque local بمعنى غادي يكون عندنا في وسط لا ماشين. ومن بعد لا تروازيام اوبسيون هي لوبسيون غادي نخدمو بها jQuery mobile avec thème يعني كاين لاجو ديال لي فيشي CSS. فغادي نخدمو بلا تروازيام اوبسيون بلوس لو تيب دو دوكيومون HTML5 ومن بعد كريي في هذا المكان. فهنا عندنا لو فيشي غندير ديريكتومون enregistrer، غادي نعطيه لو نون مثلا ديال ان تكست enregistrer. وهنا اون ريمارك بالنسبه لو دريم ويب اب، فالدريم ويب اب ما درناش تيليشارجمون ديال لي فيشي ديال jQuery موبيل. علاش؟ حقاش هما انتيغري في وسط لو لوجيسيال. فهنا كيما كاتبين سيت ميزون فورم نيسيسيت لي فيشي ديبوندون سويفون. غادي نكليكي على كوبيي وهنا jQuery ديريكتومون او سمحوا لي دريم ويب اب ديريكتومون تيكريي هنا ان دوسي jQuery موبيل غادي نديفلوبيه في وسط منو ان دوسي ايماج، في وسط منو ان فيشي هنايا موبيل structure.css، هنا كذلك موبيل theme.css وهنا نفيشي jQuery وهنا نفيشي jQuery mobile.js. غادي نكليكي على اون ديريكت باش ندير لو تيست. غادي نبدل لابيرسو هنا لا تاي بوطون ايكرون مولتيبل فقط ان كليك ومن بعد 320 sur 480 وهنا مثلا كليك على باج 2 تمشي لا باج 2 باش نكليك على لو بوطون روتور مازال ما عندناش كليك على لو بوطون اللي هنايا روتور وندير لو تيست مثلا باج 3 تمشي باج 3 الى غدا لك. اون ريمارك بالنسبه للدريم ويب اب اون فوا تندير هاد لي زيتاب هو تيعطيني هاد لو كونتوني بار ديفو ومن بعد هنا تندير موديفيكاسيون ديال هاد لو كونتوني. هذا فقط بالنسبه لو دريم ويب اب. وكاو كنتو غادي تخدموا مثلا بنوتباد بلس بلس ولا ان اوتر اديتور في هاد الحاله غادي ندير ريدوير هنايا. فقبل ما نشرح هاد لي زيتاب بالنسبه لي غادي يخدم بنوتباد بلس بلس مثلا كاكزومبل كاين لو دوسي سيت jQuery موبيل نطلب منو يتيليشارجيه من السيت ديالك tuto.com في وسط منو ان فيشي اللي هو page.html. فنفيرمي هنايا غادي نرجع لو سيت اوفيسيال ديال jQuery موبيل. هنايا نرجع فقط في هاد لاباج اوفيسيال وعندنا هنا لو بوطون ديال لا ديرنيير فيرسيون اللي هي فيرسيون 1.4.5. قبل ما ندير لو تيليشارجمون ديال لا فيرسيون اون ريمارك هاد لا فيرسيون يعني تنقصد ديال jQuery موبيل هي كومباتيبل مع لا فيرسيون ديال jQuery 1.8 حتى 1.11 وكذلك كومباتيبل مع لا فيرسيون ديال jQuery 2.1. اون ريمارك لا بغينا نخدمو بjQuery موبيل خاصنا لابد ان فيشي jQuery ويكون مثلا كومباتيبل مع لا فيرسيون هنا عاطينا من 1.8 حتى 1.11 وكذلك هنا لا فيرسيون ديال jQuery 2.1. وكاو غادي نخدم بهاد لا فيرسيون 1.4.5 وعندي ان فيشي jQuery 1.6 ولا 1.7 انا غادي نوقع في دي زيرور وغادي نوقع مثلا في دي بروبليم. فمن الاحسن
نحتفظ بهاد لا كومباتيبيليتي اللي كاينه هنا. فكليك على لو بوطون يعني télécharger la dernière version stable, enregistrer. Une remarque انا هاد لو دوسيي zip déjà عندي يعني téléchargé في le bureau, غندير annuler هنايا. غندير réduire. Le dossier هو هذا يعني jQuery mobile 1.4.5 فيه plusieurs fichiers في هذا المكان. غادي ندفع واحد شويه على اليمين ونجي هذا لو دوسي اللي هو سيت jQuery mobile. فنجيبوه في لا زون دونجسترومون هنا. فقبل ما ندخل لاباج .html هنا اول شيء خاصنا الدوسي ايماج هنايا بوطون دروا اللي ندير كوبيي. تنقلب على كوبيي غندير كونترول سي ونكوبي هنا كونترول في هذا المكان. هنا سي بون كذلك. غادي ندفع واحد شويه على اليمين باج .html غادي نحلها في وسط نوت باد بلس بلس. وهنا ثلاثه ديال لي فيشي خاصنا كيما في هاد لابارتي ديال لو هيت. فخاصنا فيشي CSS jQuery mobile, خاصنا فيشي jQuery وكذلك خاصنا فيشي jQuery mobile. فغادي ننظم غير هاد الاشياء. غادي ندفع واحد شويه اليمين حاول يسار بحال هكا كذلك هذا باش يبان او معليش. فاول شيء بغينا لو فيشي CSS jQuery mobile. عندنا بليزيور ندفعو هنا عندنا بليزيور فيشي. لو فيشي اللي غادي نخدمو به مثلا هاد jQuery mobile 1.4.5 او يمكن لكم تخدموا بين فيرسيون مينيميزي هنا كيما كاتبين min.css. فهنا غادي ننزل هاد لو بروميير كونترول سي ونجيبو لهنا كونترول في. كذلك شنو خاصنا فيشي jQuery غادي نجيبو هو الاخر وخاصنا فيشي jQuery mobile غادي ندفع هنايا وناخذ فيشي jQuery mobile كاكزومبل مثلا هذا jQuery mobile 1.4.5 وتيبقى لو شوا بغيتو تخدموا فيرسيون مينيميزي. فكونترول سي ونجي لهنا كونترول في. اون فوا جبت هاد الاشياء خاصنا ان فيشي ديال jQuery. فهنا غادي نكري دي فيشي نوفو ان دوكيومون تكست وغادي نسميه مثلا jQuery وغادي نبدل ليكستونسيون ديالو غادي يكون JS اونطري وي في هذا المكان. وغادي نمشي نجيب لو كود ديال jQuery.js. فغادي ندير قبل ما نجيب لو كود غير هذا بوطون دروا اديتور غادي نحلو هنا في نوت باد بلس بلس ونمشي لو سيت وغادي نكوبي او سمحوا لي غادي نسيليكسيوني غير هذا لو تكست اللي عندي هنايا وغادي نشعلاش بوطون دروا ريشيرشي يعني هذا لو تكست في جوجل. وهنا تيعطيني بليزيور ليان. لو بروميير ليان شنو تيعطيني كاع لي فيرسيون ديال jQuery كما كاتبين هنايا اول فيرسيون. فكليك على هذا لو ليان ولا فيرسيون ديال jQuery اللي بغيت غادي نرجع في هذا لونغلي بغيت لا فيرسيون ديال 2.1. فغادي نقلب عليها هنا فقط يعني 2.1 هي هذه لا فيرسيون. كليك كونترول ا يعني سيليكسيوني تو بوطون دروا ما عطانيش هنا بوطون دروا ندير كونترول سي غادي نفيرمي كونترول سي ومن بعد نمشي نوت باد بلس بلس كونترول في هنايا اونجستري لو تو. فهنا باش نخدمو مثلا يعني ما كنتش غادي نخدم بموافا غادي نخدم بان نوتر اديتور وغادي نخدم jQuery mobile. خاصني 3 فيشي لو jQuery.js ولو jQuery mobile مثلا حنا في لا ديرنيير فيرسيون ستابل اللي هي 1.4.5 CSS ومن بعد لو jQuery mobile 1.4.5 JS. فهذا غادي نفيرميه وما ننساش ملاحظه لو دوسي ايماج فيه لي زيماج ديال لي بتيت ايكون اللي تيحتاجهم مثلا jQuery mobile. فبقى لي فقط نضيف لو ليان هنايا. فغادي ناخذ هنا لو فيشي CSS هو هذا F2 باش ندير رونومي كوبي كاع لو ليان كونترول سي وهنايا كونترول في. بالنسبه لو فيشي jQuery هو هذا F2 نفس لو برينسيپ كونترول سي كونترول في. وكذلك بقى هنايا لو فيشي jQuery mobile هو هذا F2 كونترول سي كونترول في هنايا enregistré. وغادي نمشي ندير لو تيست اكزيكسيون غادي نكزيكوتيه او نتيستيه في كروم. فعندي هنا لو ريزولتا ولاحظوا هنا هاد لي بتيت ايماج فين كاين في وسط هاد لو دوسي اللي سميتو ايماج. فهذا بالنسبه لا بارتي ديال لامبليمونطاسيون ديال لو فريمورك jQuery mobile وسط ليديتور مثلا ديبي موافق وكذلك وسط ليديتور نوت باد بلس بلس.